جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله. ما شاء الله يا شيخ. جميل. عليك شيخ محمود. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ما شاء الله. إن الله كان عليكم رقيبا. الله. يا وخلق منها زوجها. ما شاء الله. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ما شاء الله. زد فزد. أحسن يا شيخ. يا أيها الناس اتقوا
ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا ما شاء الله سبحان الله حياك الله محمود يا الله. واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم رقيبا. الله كمال. وآتوا اليتامى أموالهم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. نعم يا شيخ سبحان الله. ما شاء الله. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم ما شاء الله. إنه كان حوبا كبيرا. ما شاء الله. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى ما شاء الله أحسنت أكملت أكرمك سلمك الله. ما شاء الله. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم
يا شيخ سيد محمود عبد الله. صوت جميل. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من أحسنت أكرمت أجملت يا شيخ محمود عبد الله ما شاء الله. ما شاء الله. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء ما شاء الله أحسنت أجملت سلمك الله ما شاء الله. يا جمال ما شاء الله. أحسنت مرة أخرى هذا يا حبيبي. فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
يا شيخ يا شيخ. ولا تؤتوا السفهاء ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن. ما شاء الله احسنت اجملت اكرمت ما شاء الله. جمال جمال جمال. وابتلوا اليتامى الله. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم سبحان الله سبحان الله. فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى ما شاء الله سلمك الله ما شاء الله. هكذا هكذا يا شيخ يحيى. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم
بارك الله في عمرك وصوتك ما شاء الله. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. سبحان الله. وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. الله. شيخ محمود ما شاء الله. محمود. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. الله هكذا يا شيخ. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا أجملت أكرمت سلمك الله حياك الله ما شاء الله. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. هكذا يا شيخ، هكذا. نعم نعم. وإن كانت واحدة فلها النصف. الله الله. وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس إن كان له ولد. ما شاء الله. أحسنت أحسنت أحسنت. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. الله. ما شاء الله. أحسنت كذلك. ما شاء الله. فريضة من الله. إن الله كان عليما حكيما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله الله الله. ما شاء الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. جزاك الله.